كنت عامل يا رجاله من حوالي 3 4 ايام كده عرض زيادات. كان العرض ده ما شاء الله في شخاشله وفي لاحم وفي زواجل. كان عرض يعني ما شاء الله عليه. كان متكامل، في شخاشله زرق وشخاشله حمر وشخاشله صفر. فاغلبيه الشخاشله اصلا خرجوا، ما عادش بيتبقي منهم غير قصين. طيب القصين طبعا انا مش طالع دلوقتي عشان اعرضهم لك تاني ولا حاجه. القصين دول كان حد جميل كده كلمني، قال له وليد القصين بكام؟ فقلت له القصين ب5 قروش. واحنا من الناس اللي موجودين على السوشيال ميديا ما بنقولش الاسعار، بس اي حد لو كلمنا بنقول له طبعا سعر الحاجه كام. اي حد تواصل معانا مش لازم تاخد مني الحمام، ممكن تعرف الدنيا ماشيه ازاي، الاسعار ماشيه ازاي. الحمام غالي ما تاخدوش، الحمام رخيص ما تاخدوش. طيب هو لما كلمني الجوزين دول وليد عاملين كام؟ قلت له والله عاملين 5 قروش. قال له والله حلوين. طيب انا عايزهم. قلت له ماشي مفيش مشكله، لو حضرتك ابعت لي الفلوس وانا ابعت لك الحمام. طيب يا وليد وانا ايش ضمني ان هم هيبيضوا؟ قلت له والله احنا يعني من طبعنا طول ما احنا موجودين سواء بنبيع او بنعمل فيديوهات دايما بنتكلم عن النصابين واللي بيبيعوا الحمام مش مظبوط واللي بيبيعوا الحمام ما بيبيضش والكلام ده كله. فانا مش مضطر ان انا اعرض حمام ما بيبيضش او مش شغال، علشان اولا ما تدعيش عليا خايف من ربنا، ثانيا عشان ما رزقش، لان انا بخاف من حته يخش على بيتي قرش حرام او الكلام ده كله. قال لي والله انا نفسي اخدهم بس انا بصراحه قلقان ما يبيضوش ومش ما يبيضوش وبتاع. تعالوا بقى نسمي الله كده. هو يعني سبحان الله، والله سبحان الله، يعني ممكن ربنا عمل كده علشان اثبت بالدليل ان اللهم لك الحمد الواحد ما بيعرضش حمام اي كلام، او ما بيعرضش حمام ما بيبيضش. طيب الحمام ده بيض يا رجاله لانه في مكانه ماشي. الحمام ده لما بيتنقل عندك بيقعد له 10 15 20 يوم، ممكن شهر كمان ما يبيضش. تعال نسمي الله كده. بصوا كده يا شباب، اللهم بارك. الذكر، اللهم صل على النبي، بسم الله الرحمن الرحيم. الذكر بيخنن للنتايه في المحضر. ادي اول جوز، ركز معايا. الذكر بيخنن للنتايه في المحضر. اللي شاف العرض زيادات ده يعرف ان دول القصين. الذكر ايه؟ بيخنن للنتايه في المحضر. دول اول جوز. تعالى كده اللهم بارك كده، اللهم بارك، بسم الله الرحمن الرحيم. القص التانيين، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، ما شاء الله ما شاء الله. النتايه بيضه البطين، والبطين عمرانين ونايمين عليهم. يعني انا والله مش بعمل بقى فيديو عشان يعني اوريك ان انا عضلات ومش عارف ايه والحمام بيبيضوا والكلام ده كله، لا. بس اللي بيشتري حاجه يا رجاله بيدفع فيها فلوس، اللي بيشتري حاجه بيبقى عايز يبقى مطمن الحاجه دي شغاله ولا مش شغاله. يعني مفيش دليل اكتر من ان الجوز يعدي عليهم 3 أو 4 أو 5 ايام والجوز ما شاء الله ربنا يبارك يبيضوا. طيب الفكره بقى مش اني افضل احلف لك والله الحمام شغال او الحمام بيبيض او كده. الفكره ان انت كحضرتك مشتري تتعامل مع حد يكون امين ومحترم. ما هو انا معلش ما تدوريش بقى على حد مثلا حرامي وسمعته زي الزفت وتقول لي والله انا سالته احلف لي بالله. طب ما هو يحلف، ايه المشكله يعني؟ قالوا الحرام يحلف، قال جالك الفرج، يلا يا عم هنحلف بدل الحلف، هنحلف على قفه مصاحف كمان. تمام. فالموضوع ان انت تتقي الله بس الاول في حته بيعك. تاني حاجه اللي بتتعامل معاه تحاول الاول تتاكد ان هو بيخاف ربنا. ماشي. مفيش حاجه اسمها احلف. مفيش حد في الدنيا هيبيع لك فرد حمام يقول لك ده مش شغال. ربنا يا رب يبارك لكم ويبارك لنا ويرزقكم الخير ويجعله كده موسم خير علينا وعليكم جميعا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.